اتجوزت مرتين بعمر ال 13 سنة. أنا سعاد. زي أي طفلة كنت عايشة حياة طبيعية جدا ما فيهاش غير الدراسة واللعب. كنت طفلة ذكية ومتفوقة في دراستي وبطلع من الأوائل كمان. بس لما بدأت أكبر ووصلت ما بين ال 12 وال 13 سنة بدأ يظهر عليا علامات البلوغ. كنت طويلة وجميلة وشكلي كان أكبر من سني بكتير، عشان كده بدأ يخبط على بيتنا العرسان واحد ورا واحد. وطبعا بابا كان بيرفض لأني لسه عيلة صغيرة، وكل همي أعمل الواجب بتاع المدرسة بدري عشان أنزل ألعب مع العيال في الحارة. المهم في يوم من الأيام لما تميت ال 12 سنة بالظبط خبط باب بيتنا. ماما كانت مسافرة تزور خالتي في مدينة تانية في الوقت ده، وأنا وبابا كنا في البيت بس لوحدنا. المهم بابا قال لي افتحي يا سعاد، ففتحت. لقيت واحدة ست وجوزها باين أو ابنها مش عارفة. المهم دخلتهم، بابا راح لهم في أوضة الصالون. رحت أنا عشان أعمل الشاي لأني ما كنتش بعرف أعمل غيره في الوقت ده. دخلت وقدمت الشاي وخرجت. وبعد ما الناس دي مشيت بابا جه وقال لي تعالي يا سعاد عاوزك في حاجة مهمة، وبدأ يتكلم. انت يا بنتي بدأتي تكبري وبقيتي عروسة جميلة، وانا عاوزة اطمن عليكي قبل ما اموت. وكل البنات مسيرها للجواز، وطنط اللي كانت هنا دي وابنها كانوا هنا عشان يخطبوكي مني. ايه رأيك؟ قال يعني بياخد رأيي. وانا اصلا كل همي وقتها انه يخلص معايا الحوار عشان اكمل الكرتون اللي كنت بتفرج عليه. فقلت له ماشي يا بابا اللي حضرتك تشوفه. وطبعا ما كنتش مدركة مدى خطورة كلمة ماشي اللي قلتها دي في الوقت ده، وتأثيرها عليا وعلى اللي هشوفه بعد كده. المهم ابويا اتفق على كل حاجة مع حماتي وابنها، وكمان حدد ميعاد الخطوبة. كل ده بدون معرفة أمي بأي شيء لأنها كانت خارج المدينة زي ما قلت لكم. ولما جت اتفاجئت بكل ده، فطبعا اتعاركت مع بابا عركة جامدة جدا. إن إزاي يعني كل ده يحصل بدون علمها، وإن لسه صغيرة جدا على إن أبقى زوجة وأتحمل مسؤولية بيت وزوج. بس لا حياة لمن تنادي. أبويا عصبي جدا بطبعه، والكلمة اللي تطلع منه عمرها ما هترجع تاني. واللي فهمته فيما بعد إن أهل جوزي عرضوا على بابا مهر كبير جدا في الوقت ده، وأعتقد إن هو ده السبب الرئيسي في تمسكه بالجوازة. رغم إن أحمد ده الشاب اللي اتقدم لي كان أكبر مني ب16 سنة وقتها. وعلى الرغم من محاولات أمي لكنها فشلت كلها في النهاية، وتم الجواز فعلا. من أول ما دخلت بيت أحمد والرعب دب في قلبي. كنت خايفة مرعوبة مكسوفة، مشاعر كتير كانت جوايا، لدرجة إني كنت خايفة أقرب منه. لغاية ما دخلنا أوضتنا، وساعتها فقدت الوعي. فتحت عيني على حياة تانية، حياة أكبر من عمري بكتير. اتحولت حياتي من طفلة بتروح المدرسة وتيجي كل همها الدراسة واللعب، لزوجة مسؤولة من بيت وزوج وطبخ وتنظيف وغسيل وغيره من المهام الزوجية. ورغم كل الحياة اللي حواليا اللي اتغيرت فجأة ظاهريا، بس أنا من جوايا كنت لسه عيلة صغيرة. في يوم من الأيام كنت قاعدة عند حماتي، شقتها تحت شقتي أنا وأحمد. لقيتها ماسكة الموبايل بتاعها وبتقلب فيه. صراحة أغراني قوي، وخصوصا إن ما كانش عندي واحد. فقلت لها ممكن أشوفه؟ قالت لي لأ. قلت لها شوية صغيرين شوية صغيرين بس وهديهولك تاني. قالت لي لأ، قومي اعملي الأكل لجوزك يلا. فقمت وأنا متعصبة جدا، إزاي ترفض وهي كبيرة وأنا لسه طفلة؟ المفروض تديهولي. قلت لها بغضب انت انانيه، واخدت بعضي ومشيت. وطبعا وانا ماشيه سامعاها وهي قاعده تهرتل بالكلام والشتيمه، وانا سبتها قلت شويه وهتهدى وخلاص، لاني اصلا ما كنتش مفكره اني غلطت فيها يعني. لكن اللي حصل كان فوق توقعاتي. حماتي اللي كانت بتقول لاهلي دي هتبقى زي بنتي اللي مخلفتهاش، ده بيتي ده هيبقى اكنه بيتها بالظبط، ده انا هحبها اكتر من احمد، اتحولت 180 درجه بعد الجواز. كبرت الموضوع جدا لاحمد وعيطت له وزودت على كلماتي 1000 كلمه. ولقيت احمد جوزي زي الاسد المفترس، دخل عليا الشقة وسحبني من شعري على الأرض، ونزل فيا ضرب لغاية ما تعب. لما تعب سابني، وبعد شوية قال لي قومي البسي يلا ولمي هدومك. عملت كده فعلا، وخدني البيت أهلي. أول ما شفت ماما جريت عليها وعيطت، فضلت أعيط كتير جدا. وطبعا هو حكى لبابا على اللي حصل بالتفاصيل اللي حكتها له أمه. وبما إني لسه طفلة ومعرفش حاجة، أبويا وأمي قعدوا يفهموني ويدوني نصايح وإيه اللي ينفع وإيه اللي ما ينفعش. وفي الآخر رجعت لأحمد تاني، وحاولت المرة دي أكون حذرة جدا معاه ومع أمه، وحاولت أكسب رضاها على قد ما أقدر زي ما ماما قالت لي. لكن برضه ما سلمتش، طلعولي بحدوتة جديدة يضايقوني بيها: الحمل. كل شوية سؤال: لسه يا حبيبتي؟ مش يلا بقى؟ عاوزين نونو نفرح بيه قبل ما نعجز. ولما الموضوع طول بدأ ليفل الحوار يعلى عن كده، زي مثلا اللي زيك عندهم عيل واتنين، شكلك كده ما فيكيش للخلفة. وانا اصلا كان عندي وقتها 13 سنة، عيل واتنين ايه مش عارفة صراحة. وطبعا ما سكتوش بالكلام وبس، بدأوا كمان يودوني لدكاترة. رحت ل8 دكاترة، بس كلامهم كلهم كان واحد: اني لسه صغيرة واني ما عنديش اي مشكلة بالنسبة للحمل، والموضوع مسألة وقت مش اكتر. لكن الكلام ده طبعا ما كانش داخل دماغهم، وكانوا بيتعاركوا مع الدكاترة ويقنعوهم انهم يدوني اي ادوية عشان احمل. وفي الاخر بعد ما صبرهم نفذ قرروا انهم يعملوا لي عملية حقن مجهري. وطبعا ده كان في خطورة على حياتي لصغر سني، بس خبوا الموضوع ده على اهلي وخدوني للمستشفى. واول ما نمت على سرير العملية والدكتورة قالت لي جاهزة، انهارت من العياط. كنت ميتة من الرعب، لكن ما كانش بإيدي حاجة غير إن أنا أعيط وبس، حتى ما كنتش عارفة أهرب. وفي الآخر استسلمت وعملت العملية. وبالفعل نجحت العملية وحملت أخيرا الحمد لله. لكن الفرحة ما كملتش للأسف.
بعد شهرين من العذاب والنوم على ظهري ما بتحركش خالص تقريبا، إبر كل يوم لتثبيت الحمل، وبرضه إرادة ربنا ما كملتش والبيبي نزل. زعل أحمد جدا بسبب الموضوع ده لدرجة إنه بكى. وأما حماتي فكرهها وغضبها زاد مني مش عارفة ليه، وبدأت تتخلق معايا المشاكل بسببه بدون سبب. وفي يوم لقيتها بتتكلم هي وأحمد في الأوضة، فقربت عشان أسمع، لقيتها بتحرضه عليا وبتقوله إني السبب في نزول الحمل ده، وإن أنا اللي محافظتش على نفسي عشان أنزل الطفل، رغم إن الواقع كان غير كده والله. أنا كنت أكتر واحدة حريصة على ابني رغم صغر سني، لكن كانت جوايا حاجة بتكبر معاه يوم بعد يوم. المهم كملت تصنت عليهم لغاية ما سمعتها بتقوله: طلقها يا ابني، دي مش ناوية تخلف وتفرحك، طلقها، وأنا من بكرة أجوزك ست ستها وهجيب لك واحدة تعرف تجيب لنا حتة عيل نفرح بيه، نفسي أشوف عيالك قبل ما أموت يا ابني. سمعت الكلام وزعلت جدا، هو أنا عملت إيه عشان كل ده؟ ليه يعملوا معايا كده؟ أنا ما قصرتش في حاجة. سمعت الكلام ده وسكت، واستمر الحال كما هو عليه، من زعيق واختلاق مشاكل مع حماتي من لا شيء، لغاية ما في يوم كنت لابسة شرابها، الشراب الفرو اللي بيدفي في الشتا ده، طلعت مرة عندنا ونسيته في شقتنا بعد ما اتوضت، فطلعت في يوم ولقيته في رجلي. يا نهار أبيض على اللي حصل، بهدلتني. وانتي بتسرقيني؟ أنا كنت بدور عليه مش لاقياه، وشتيمة وبهدلة في دخلة أحمد من الشغل. قومته عليا فضربني تاني، وفي الأثناء دي راحت تلم هدومي واستنته لغاية ما خلص خالص، حتى مفكرتش تحوش عني، وقالت له وديها لأهلها دي خلاص ما تلزمناش. وفعلا حصل، وسمع أحمد كلامها للأسف وخدني عشان نروح لأهلي، وسابني هناك لمدة 8 شهور. وفي خلال ال8 شهور دول كل أسبوع كنت بكلمه مرتين على الأقل عشان يجي ياخدني، بس كان دايما بيتحجج إنه مسافر مثلا عنده شغل، لغاية ما في مرة بسأله كالعادة قال لي لا مش هاجي. أنا عارفة إن اللي بعمله ده ضد كرامة أي حد، بس أنا كنت لسه عيلة صغيرة ومش فاهمة حاجة، وأحمد بالنسبة لي كان أول راجل في حياتي، هو اللي فتحت عيني في الدنيا ولقيته. كنت بحبه ومتعلقة بيه رغم كل اللي حصل، أو كنت مفكرة كده. بقيت أبكي وأترجاه إنه ما يسيبنيش. كمان كنت خايفة من لقب مطلقة وأنا لسه في السن ده، وخصوصا كمان في مجتمعنا الناس ما بترحمش الست المطلقة وبيتبصلها بنظرة كلها دونية، رغم إني اكتشفت بعد كده إن الكلمة دي ما تعيبش أي ست ولا تقلل منها، بس لأني كنت لسه طفلة ما كنتش فاهمة كده في الوقت ده. جه الشهر الكريم رمضان، وعدى كله من غير حتى ما يرفع عليا سماعة التليفون. وفي ليلة العيد آخر يوم في رمضان كلمني وقال لي إنه عامل لي مفاجأة وإن أجهز نفسي بكرة. طرت من الفرح وقلت أخيرا هيرجعني، وقلت لماما وبابا، وطول الليل بحلم باللحظة اللي هشوفه فيها. وعلى العصر يوم العيد باب بيتنا خبط، جريت عشان افتح لأحمد بس لقيت معاه شيخ. دخل وفهمت ان الشيخ ده المأذون جايبه عشان يطلقني. اول ما عرفت كده انهارت في العياط ونسيت كرامتي وكبريائي، وركعت على ركبتي وترجيت وما يسيبنيش، لكن لا حياة لمن تنادي. هو كان خلاص واخد القرار، وفعلا تم الطلاق واداني مؤخري وكل حقوقي كاملة. كرهت عيشتي وكرهت الحياة، حتى المؤخر اللي اخدته من احمد حرقته من كتر القهرة اللي انا كنت فيها. تخيلوا طفلة لسه ما كملتش ال 14 سنة تتحول حياتها من لعب وهزار وتنطيط لزواج ومسؤولية ومشاكل وعمليات وحمل وسقوط، وفي الآخر تنتهي بالطلاق. كانت فترة فوق استيعابي، عشت في فترة اكتئاب كبيرة يمكن حوالي سنة. بعد كده قررت إن أنا أبدأ حياة تانية، حياة جديدة. قررت أتعلم الخياطة وحجزت دورة، وكان فيها علي مدرب الخياطة الجديد، علي اللي خرجني من السواد اللي كنت عايشة فيه. بس للأسف الحلو ما يكملش. ساعات أقول لنفسي يا ريتني ما قابلته ولا شفته ولا حبيته. اتعرفنا على بعض عن طريق دورة الخياطة، ومع الوقت الإعجاب زاد بينا، وقرر علي إنه يعترف له إنه عايز يتجوزني. فوافقت لأني كنت ببادله نفس الشعور، وفعلا اتقدم لأهلي ووافقوا. بس شرطت عليه إن أعيش في شقة منفصلة عن بيت أهله، ما خلاص اتعلمت الدرس. وهو وافق فعلا، ووعدني إنه هيجيب لي شقة، بس هنستنى شهر عند أهله لغاية ما يدبر الشقة ويجهزها. وافقت وأهلي وافقوا وتمت الجوازة على خير الحمد لله. واتفاجئت بأهل علي، ناس في غاية الأدب والاحترام. أبوه كان بيعاملني كأني واحدة من بناته بالظبط، وحماتي كمان كانت ست طيبة وعطوفة عليا جدا، حسيت معاها بحنان الأم. حتى اخواته كانوا طيبين قوي. عدى الشهر وفعلا زي ما وعدني دبر الشقة، لكنه اتفاجئ من رفضي إننا ننقل من عند أهله، لأني كنت متمسكة جدا بموضوع الشقة ده قبل جوازنا خوفا من تجربتي الأولى. فقال لي خلاص زي ما تحبي، اهي شقتنا برضو موجودة، لو حبيتي ننقل في أي وقت أنا تحت أمرك. علي كان نعمة الزوج، حسيت إن ربنا عوضني بيه عن اللي شفته. اتعلقت بيه جدا وبأهله. عدت سنة على جوازنا، لكن الغريب إن محدش كان بيكلمني خالص عن موضوع الخلفة ده. بالعكس أنا اللي كنت ساعات بقول لعلي لو موضوع الخلفة ده مضايقك ممكن نروح للدكتور، يقول لي لا طبعا الموضوع ده بإيد ربنا، وكمان احنا لسه صغيرين ولسه متجوزين، ولا انت زهقت مني وعاوزة نونو تلعبي معاه. ابص له بابتسامة وانا بفتكر كل اللي عملوه احمد وعيلته فيا عشان اخلف، ودمع. فياخدني علي في حضنه ويقول لي بكره يا ستي يبقى عندنا دستة عيال، بس اوعي تنشغلي فيهم وتنسيني. كان بيعاملني اكن بنته.
لدرجة إنه كان بيجيب لي حاجات حلوة كل يوم وهو راجع من الشغل. والحمد لله بعد سنة ونص من زواجي من علي عرفت إني حامل، وساعتها سعادتي بقت 2، وطار علي من الفرح هو وأهله بالحمل ده، واهتمامه زاد لدرجة إنه ما كانش بيخليني أعمل حاجة في شغل البيت، لا هو ولا أهله. وأنا فرحت جدا إن الحمل حصل طبيعي بدون أي تدخل طبي، فقررت إن أنا كمان أكمله بصورة طبيعية بدون ما أخد أي أدوية، خوفا لا يحصل زي ما حصل في حملي الأول. وعدت 9 شهور وجبت ولد زي القمر وسميته طه. طه ملا عليا الدنيا لدرجة إني ما كنتش مصدقة كل السعادة اللي أنا فيها دي، وكأني كنت مستكتراها على نفسي. معقول حياتي تبقى مثالية كده؟ لكن للأسف إحساسي كان في محله. وفي يوم كنا قاعدين أنا وعلي وطه في حضننا، سألني علي طه عنده قد إيه؟ قلت له 3 شهور. قال لي إمتى هيكبر بقى؟ قلت له مستعجل على إيه يا علي؟ قال لي نفسي يكبر بقى وألعب معاه وأعلمه ركوب العجل ونلعب كورة سوا وأجوزه كمان لما يكبر. ضحكت وقلت له إن شاء الله تعملوا كل حاجة سوا يا حبيبي. بص لي في صمت شوية وبعدين قال لي تفتكري؟ ما فهمتش وقتها هو كان يقصد إيه، بس الظاهر إنه كمان كان حاسس إنه مش هيلحق. بعد القعدة دي قال لي أنا نازل، مش عاوز حاجة أجيبها لك وأنا جاي من بره. قلت له ابقى هات عيش وشوية جبن ولبن بودر لطه. قال لي ماشي يا حبيبتي، سلم عليا وبس طه ومشي. اليوم ده حسيت بقبضة في قلبي وهو نازل، بس استعذت بالله من الشيطان الرجيم وطلعت البلكونة أنا وطه نتفرج على الفرح البلدي اللي كان في الشارع بتاعنا. بعد حوالي ساعة من الوقت اتصلت بعلي علشان أفكره بالطلبات اللي طلبتها منه، وفعلا رد. سألته أنت فين؟ قال لي أنا خلاص داخل على البيت. قلت له جبت الحاجة؟ قال لي وأنا أقدر أنسى طلباتك برضو يا أم طه؟ وفجأة سمعت صوت ضرب نار من الفرح اللي كان في الشارع تزامنا مع انقطاع صوت علي في التليفون. طلعت أجري على البلكونة، لقيت جوزي مرمي في الأرض سايح في دمه بسبب رصاصة طايشة من الفرح، والطلبات اللي جابها جنبه على الأرض. نزلت جري على السلم وأنا بصوت باسمه، ونزل معايا أهل علي. حضنت جوزي لآخر مرة في وسط عياط وصويت من كل جانب، ولغاية ما جت الإسعاف كان مات علي. مات وسابني لوحدي أنا وابنه، مات بعد ما وراني طعم السعادة والحنان. ودلوقتي أنا عايشة مع أهل علي، ما قدرتش أسيبهم ولا أحرمهم من طه، وقررت إن هو يتربى في وسطيهم. وأما أنا فنلت لقب مطلقة وأرملة حتى قبل ما تم ال16 سنة، بس في الأول وفي الآخر ده قدر ومكتوب، والحمد لله على كل شيء. في نهاية القصة أحب أقول لكل أب ولكل أم، حياة ابنك أو بنتك مش ملكك، مش فرصة تانية ليك تحاول تعوض بيها اللي انت معرفتش تعمله في حياتك، أو تتاجر بيه أو تبيعه أو تستفاد منه. ما تدمروش حياة عيالكم باختياراتكم، انتوا جيل وهم جيل، انت عليك بس تربيه صح وتنصحه وتديله بعد كده حق الاختيار. أتمنى زواج القاصرات ده يختفي من الوجود، ويبقى لكل بنت حق إنها تعيش طفولتها وتدرس وتلعب وتختار. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وأشوفكم في قصة جديدة مع إسراء زهران.